وبعدين بقى يا جدعان، ايه اليوم اللي مش راضي يعدي ده؟ لما اقوم اشوف حاجة كلها، يا رب بس الاقي حاجة. ايه ده؟ بالراحة عشان ما تسمعنيش. يا رب ما تاخد بالها، يا رب استرها ما تاخدش بالها، يا رب عدى. ايه يا جدعان الخض ده بيعمل ايه هنا طيب؟ يا رب عدي على خير. هموت. عايز اوصل اخيرا. ايه يا جدع ده؟ دول فدانين كرنب، مش قلة كرنب. ايه ده؟ يلا الحمد لله، نشوف هناكل ايه بقى. موجود ايه هنا؟ طب نشغل المغيب علشان نعمل الاكل ده، ولا ايه الدنيا بقى؟ نشوف كده. ابص بصة كده اشوف في حد بيراقبني ولا ايه، عشان نكمل شغلنا زي ما احنا. لا الحمد لله مفيش، خلينا زي ما احنا بقى. ايش سخنين كده بقى، حاجة كده ايه في الساعة دي هتبقى جامدة. اللي مع الشهداء اللي معاك، سلم على كل اللي هناك.